طبعا البارحة نشرنا حمادة، وهواي ناس اللي وصلوني، ناس قالت من الحلة واسمه محمد عبود، وناس قالت من البصرة، وكل ساعة يطبوا لي ناس. واليوم الاخ هو وعمتنا اللي اجوا من بغداد هم عندهم شخص اسمه محمود، لكن البارح احنا نوهنا وقلنا ممكن يكونون هم اهله، طلعوا مو اهله، لا طلع مو هو الشخص المقصود. اكو ناس قالوا من الحلة. اتمنى احنا صوره حمادة هسه واضحة قدامكم، والاخوة هم اللي معتنين به جزاهم الله خير، بانين له غرفة ومعتنين بكل شيء يخص حمادة. اتمنى من اللي يشوفه يوصلنا ويعرف شيء عن اهله، يدلينا، يسوي لهم tag، كل شيء، اهم شيء نوصل لاهل حمادة. تواصلوا وياي، تواصلوا ويا الاخ كريم، ويا اي واحد. اتمنى نوصل لاهله، لان هذا الشخص شنو ذنبه؟ صار له اكثر من 13 سنة مفقود. المكان.